रूह नमाज क्या है सजदा हुसैन जैसा। रूह नमाज क्या है सजदा हुसैन जैसा। हो मक़सद इबादत मौला हुसैन जैसा। محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا قد الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله. الله أكبر. سبحان الله وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد.
سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر وأتوب إليك الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله الله أكبر سبحان الله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر وأتوب إليكم الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله لطيف حمدك الضعيف اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الله أكبر الله أكبر الحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله